تفرج معايا في هذا الفيديو وخلي شي تعليق زوين. خوتي السلام عليكم. اليوم ان شاء الله اني قررت نحكي لكم القصة تاعي، كيف دخلت المغرب، واش تصرى لي في الجزائر، وكيف قررت المغرب وكلش. اني من 2021 اني في المغرب والحمد لله. اني ما نكرهش الجزائر وما نكرهش الشعب الجزائري لاني انا منه ومن المغرب، ça y est خلاص. من المغرب لان الجذور تاعي، الاصل تاعنا مغربي. وان شاء الله اذا وصل الفيديو هذا وحابين تعرفوا القصة كامله، نحكي لكم الاصل تاعنا وروحوا بحثوا، كاين المصادر وكاين كلش وتعرفوا كلش، الاصل الحقيقي تاعنا. خلاص ما عليناش الموضوع الاخر. اني في الجزائر والله غير كنت عايش، كلش كاين الحمد لله بالنسبة لي انا. خوتي سمحوا لي على l'accent تاع المغرب والجزائر، خلاص معليش قبلوا عليا. كنت عايش في الجزائر شغل مالك، كلش كاين الحمد لله، عندنا les projets تاعنا، الفاميلا تاعي معروفة في الجزائر، كلش. شغل ما لقيتش الحرية تاعي. كان عندي projet تاعي اني خدام عليه، كنت نصور les vidéos هكا ننتقد النظام تاع النظام الجزائري بصفة عامه، نظام الكبرانات والفساد اللي كاين في الجزائر. ça y est كلش، اي حاجة راني نهضر عليها. ايا خلاص، في ليلة في شهر 5 2021 الصيف، التليفون تاعي يصوني لي. او يا سلام عليكم، واش هذا صاحبي كان شغل ياكل دراهم، اني نعطيه في الامن تاع الجزائر، نعطيه كاش حاجة يجيبها. يا خلاص، ايا صونا لي التليفون، واش راك؟ الاسم تاعك راه ان شاء الله غدا دايرينو انت الاول، يديروا معاك تحقيق على les vidéos على منا والنظام واللي اني كنت نسيبورتي في المغرب في الجزائر. خلاص التليفون اللي جاني خاوتي والله غير قلبي خرج. غدوه ça y est، غدوه يصحيو عليك انت، يفطروا بيك شغل. السلام عليكم، عليكم السلام، اروح الحراش directement. ها خلاص قلبي يضرب، الكبده تاعي شغل والله غير احساس ما يعرف واحد، اني حسيت به وانا عشتو. اخلاص كان عندي تقريبا 300 400 اورو نتاع العملة الصعبه. اني كنت عارف تجي، والله غير كنت عارف، اني فاهم واش تيصرى، اني فاهم la politique تاع الجزائر. ايا هزيت sac à dos تاعي، ما كان والو، شوية تاع الحوايج على ظهري، الوراق تاعي، شوية تاع الدراهم. ايوا صونيت واحد نعرفو، هيا اروح ديني المغنيه، حاب نقطع على الحدود المغنية وجده تاع زوج بغال هادو. ça y est direct، كاين حراك كاين كلش، اني نوصل الحدود الحراك يديني. كاين حراك في الحدود، قريب الحدود، يسكن تما، من الناس تاع المنطقه، يعرف كلش. تروح عنده ترقد عنده كلش، يسقم لك الامور، ارواح يدخلك المغرب. خلاص هادو كلش بالدراهم يا خلاص. هذا واش كان. روحنا، وصلت للشخص المعين اللي انه يدخلني للمغرب. وتحية لعمي ميلود، والله غير شكرا. هذا ميلود والله غير les hommes، انا نحكي الاسم تاعه. ça y est خلاص، هو حبس المروك، راهي سدت، ما راه يدخل والو. وعمي ميلود والله غير شكرا، دار معانا. ça y est حاب تروح منا كلش. المشكل وين كاين؟ انا وصلت الحدود خاوتي، كاين الشوك تاع هادي الشجر تاع الشوك في الحدود، الناس تعرفها، ناس المنطقة تعرفها. الدورية تاع الجزائر اي قريبه، وال phare قداه تضوي كي النهار كي الشمس. يقشعونا خلاص، ça y est ما كانش la route. انا عارف الحراج direct الاعدام normal. والله غير تلحت وسط الشوك، لحمي كله دم، توسخت تمرمت. ça y est شديت انفاسي وما راح واني خرجت. الضوء تاع المناطق تاع وجده نقصدها. وصلت باختصار خوتي، ما نطولش la vidéo، ان شاء الله la vidéo الجاي ان شاء الله نحكي لكم كاع كيف الاصل تاعنا وكلش. وصلت المناطق تاع وجده، دخلت الكافي، حبيت نشرب ماء قهوه. ناس عرفوني، كيف انت واش تصرالك؟ حكيت l'accent تاعي، انت وجدي منا، ارواح. عطوني نفطر خاوتي، اني دخلت مع الفجر، عطوني نفطر خاوتي. اهم حاجة عطوني نفطر، ما كانش واش تا كاين وعلاه قاتل ما لا لا، عطوني نفطر، اكليت ارواح، والله غير بدلت حوايجي. القصة تاعي كملت في المروك. وان شاء الله نعاود لكم الكماله تاع القصه. لو كان توصل القصة ولا غير نعاود لكم الكماله وكلش كاع واش تصرى وكلش كيفاه سقمت الاوراق تاعي وكلش. خوتي، la vidéo هذا يتبارطاجا وينصر المغاربه، وعاش الملك والصحراء مغربيه، وكاع اللي contre المغرب اني contre له. سوف ادوم اليكم هنا، راكم فاهمين. السلام عليكم، وربي ينصر الملك تاعنا وربي يشافيه. حياكم الله.